الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده تعالى وأشكره جعل القرآن تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنزل كتابه هداية للعالمين ورحمة للمؤمنين وشفاء لما في صدور الناس أجمعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. نقرأ درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تضمت مدرسة البنات دار العلوم والدفاع التقليدية حدث اليوم عظيم. الرئيس محترم، الضيوف الرئيسي والضيوف الخاصون والحضور المحترم، أرجو أن تقبل تحيتي. السلام عليكم ورحمة الله. يا أيها الحاضرون، الآن أريد أن أخبركم بشيء عن أهمية القرآن وفضائله. إذا بركني الله وما توفيقي إلا بالله. الجمهور الأعز في الأول أقول تعرف القرآن أمامك. القرآن معناه اللغة. القرآن وهو القرن ويريد به المكروه وهو المكروه. وفي الاصطلاح القرآن هو الكتاب المنزل على رسوله صلى الله عليه وسلم المكتوب في المسوح في المنقول أعنى نقلا متوترا بلا شبهة. أيها الحاضرون الإكرام، الآن فكلوا على فضائل القرآن وأهميته أمامك. فضائل القرآن وأهميته كثير فيما يلي. الأول، القرآن دستور للمسلمين وهو حاد بليغ إلى يوم القيامة، كما قال رسولنا صلى الله عليه وسلم في وصية الآخرة: تركت فيكم أمرين لا تضلوا ما تمسكتم به مع كتاب الله وسنة رسوله. الثاني، والدروس للقرآن ليخرج الناس من الضلالة إلى الهدى إلى الظلمات إلى النور، كما قال الله تعالى: كتاب أنزله إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. الثالث، ميت القرآن يؤتى لكل 10 حسنات، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن حرفا فله 10 حسنات. الرابع، يجد الإيمان من التلاوة القرآن، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقالوا لصاحب القرآن ورتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك آخري. آية تقرأها فكلوا آخرة. واجبنا نحو القرآن أن نقرأه بتكبر وتفكر، وأن نتعلمه ونعلمه ونختاره دستور في حياتنا وآخر دعينا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا.